مرحبا، رجعتلكم بفيديو جديد. وهالمرة حبيت أعملكم مشروب ينسيكم برد الشتاء. مليتوا من الشاي العادي وحابين تعملوا شاي بنكهة جديدة. وصفة شاي الفواكه اللي رح نعملها اليوم رح تكون الوصفة المنقذة لإلكم. إذا كنت لأول مرة عم تزور القناة ما تنسى الاشتراك وتفعيل الجرس على الكل. يلا نبلش. بدنا حبة بردقان مقطعة شرائح، ورمان، الرمان الكمية اللي انتو بدكن اياها، حبة كرمنتينا، بدنا نعناع أخضر فريش، وشرائح ليمون أخضر، وبدنا كمان عيدان قرفة، وفيكن كمان تضيفوا 3 حبات قرنفل. هاي كمية الرمان اللي أنا جهزتها. هلأ بدنا نبلش بالتحضير. رح بلش حط بالبريق أول شي الرمان، ورح نحط من 3 ل4 شرائح من البردقان، ورح نحط شرائح الليمون الأخضر، رح أحط عرق نعناع أخضر، وهلأ رح أحط القرفة كمان مثل ما قلتلكم فيكن تضيفوا القرنفل. هلأ بدنا نحط حزوز الكرمنتينا، بعد ما ضفت كل شي نغمرهم بالمي اللي عم تغلي. بس غمرناهم بالمي اللي عم تغلي منضيف صرفين شاي فواكه، وبعدها بنتركهم ليتخمروا على الأقل 5 دقايق ومنصبهم. مشروبنا هيك بيكون صار جاهز. ما بتتخيلوا طعمه وكمان فوائده كتير لذيذ وكتير مفيد، ورح يقوي مناعتكم بهالبرد. وصحتين وألف عافية.